السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. بالنسبه للوصفه ديال اليوم، هي وصفه طبيعيه ومضمونه لعلاج الكحه والسعال الحاد. نظرا راكم عارفين دابا الوقت، الجو بدا كيبرد بزاف، ولينا كان كيضربنا البرد دغيا دغيا دغيا، كتجينا الكحه دغيا كنتروحوا. كيف ما كتشوفوا اليوم جيت نبارطاجي معكم هذه الوصفه هذه اللي هي طبيعيه كيف ما قلت لكم 100%. ما عندنا ما نديروا لا بسيرو لا بالادويه ديال لا فارماسي. كيف ما كتشوفوا الوصفه ديال اليوم انا غادي نحتاج ليها. خديت واحد الليمونه بحال هكا وعصرتها، عطاتني هذا العصير هذا اللي هو هذا ياك. غادي نزيد عليها واحد المكون واحد اخر اللي هي بصله. خديت هنا بصله صغيره حمراء، ومن الاحسن تكون حمراء، راكم عارفين الفعاليه ديال البصله حمراء على البيضه. الناس اللي ما كيقدروش على البصله حمراء، حيت البصله حمراء راكم عارفين شويه مجهده ولوغو ديالها قوي. كاين الناس اللي ما كيقدوش عليها. ما غاديش نديرها كامله، مي غادي ندير النص ديالها. غادي نحاول انني نقطع النص ديالها وغادي نحكو. غادي ناخذ واحد الحكاكه وغادي نحاول انني نحك هذاك داك النص ديال الحامضه. هانتوما البنات، من بعد ما حكيت داك النص ديال الحامضه، المهم البنات انا الغرض ديالي بالماء ماشي بهذاك التفل. غادي نحاول انني نعصر واحد المعلقه ديال داك الماء ديال البصله، وغادي نزيدو على هذاك الكاس ديال الليمون. غادي نزيد نعصر. ثقوا بيا، هذا دواء فعال جدا وغتجربوه وردوا عليا وادعيو معايا. غادي نبقى كنعصر. واحد المكون ثالث، كيف ما قلت لكم الناس اللي ما كيقدروش على لوغو ديال البصله، انا هنايا اختاريت انني ندير واحد شويه ديال العسل، معلقه صغيره ما عمراش ديال العسل. من الاحسن يكون عسل حره. راكم عارفين العسل العاديه ما كتكونش الفعاليه ديالها، والعسل الحر كيكون سخون، والليمون فيه الفيتامين سي، يعني خاص يكون عسل ماشي ديال سنيده. هنا البنات تقدروا ديروا واحد القضيه، اوليو باش ديروا العسل الحر تقدروا ديروا سكينجبير، حتى سكينجبير حتى هو البنات سخون وكيقضي في هذه الوصفه هذه. انا ما كنقدرش على سكينجبير، كيجيني لوغو ديالو مجهد وحار. كندير ديما العسل وكنشربها 3 ايام كيف ما قلت لكم. 3 د الايام نواظب عليها، نشربها كل نهار لمده 3 ايام وغادي تردوا عليا الخبر. هانتوما البنات، هذا هو السيرو ديالنا، طبيعي جدا وفعال، مفيد للجسم ديالنا، وكي يعاوننا باش نحنا نتخلصوا من هذاك السعال الحاد اللي تيجينا. ومني كيكون عندنا الصدر ديالنا عامر وكنكونوا مخنوقين بالنزله اولا شي حاجه، فهو زعما سوي سور كو هاد المكون هذا اولا هاد السيرو هذا غادي ينفعكم. واحد القضيه اللي مهمه في هاد السيرو، خاصنا نشربوه حتى نبغيو ننعسو. اخر حاجه غادي نديروها هي ان حنا غادي نشربوه فاش نتحشاو في الفراش، نشربوه نتغطاو مزيان ونعسو، حيت غادي نسخنو مزيان وما خصش البرد يضربنا. كنتمنى لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه وتهلاو ليا في راسكم، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع الاهل والاصدقاء ديالكم وتشتركوا في القناه وتبقاو على خير.